الله يبارك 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 الله يبارك. زلزال إندونيسيا 7.7 درجة. البحر يتحرك والقرى تنهار و47 قتيلا حتى الآن. ماذا حدث بعد الكارثة؟ بعد ساعات من الزلزال العنيف الذي هز شرق إندونيسيا تتكشف صورة أكثر خطورة للكارثة. زلزال عنيف بلغت قوته 7.7 درجة ضربت قبالة جزيرة فلوريس فجر اليوم وتسبب في انهيارات وأضرار واسعة وسقوط عشرات الضحايا، بينما أعقبته مئات الهزات الارتدادية. وتحولت المخاوف سريعا من الزلزال إلى احتمال حدوث تسونامي. انهيارات أرضية ومبان تتشقق وتنهار وسكان يفرون إلى مناطق أكثر ارتفاعا، وتحذير من التسونامي يضيف طبقة جديدة من الرعب إلى المشهد. وفي أحدث حصيلة متداولة من المصادر الدولية ارتفع عدد الوفيات إلى 47 شخصا على الأقل، مع استمرار عمليات البحث والإنقاذ في مناطق لا تزال بعض طرقها مقطوعة بسبب الانهيارات الأرضية والأضرار التي لحقت بالبنية التحتية. هذه لم تعد مجرد هزة قوية، إنها كارثة تتكشف طبقة بعد أخرى. الزلزال وقع صباح اليوم بالتوقيت المحلي في منطقة شرق نوسا تنغارا قبالة فلوريس بالقرب من منطقة إندي ومراكز سكانية أخرى. وبحسب أحدث التقارير كان مركز الزلزال على مسافة عشرات الكيلومترات من إندي وعلى عمق ضحل نسبيا، وهو عامل مهم جدا في تفسير شدة التأثير على المناطق القريبة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الأخطر أن الزلزال لم ينتهي بانتهاء الهزة الرئيسية، فقد سجلت مئات الهزات الارتدادية وتجاوز عددها 235 هزة، من بينها هزات قوية بما يكفي لإبقاء السكان في حالة خوف من العودة إلى منازلهم. وهنا يظهر أحد أخطر أسرار الكارثة. الهزة الرئيسية ليست دائما نهاية الخطر. في المناطق التي تضررت فيها المباني يمكن للهزات الارتدادية أن تؤدي إلى انهيار منشآت كانت قد أصبحت ضعيفة بالفعل، ولهذا تتحرك فرق الإنقاذ بحذر شديد بينما يحاول السكان معرفة ما إذا كان بإمكانهم العودة إلى منازلهم أم أن الخطر لم ينتهي بعد. لكن هناك مشهد آخر كان أكثر إثارة للرعب. بعد الزلزال مباشرة ظهرت مخاوف من حدوث التسونامي، وأصدرت السلطات تحذيرات للسواحل والمناطق المعرضة للخطر، فيما بدأ السكان في بعض المناطق بالفرار إلى أماكن مرتفعة. والسبب واضح: عندما يقع زلزال قوي بالقرب من البحر لا يصبح السؤال فقط كم بلغت قوة الزلزال، بل يصبح السؤال الأخطر: ماذا فعل الزلزال بقاع البحر؟ هل ارتفع؟ هل هبط؟ وهل أزاح كمية ضخمة من المياه؟ لأن حركة قاع البحر يمكن أن تتحول خلال دقائق إلى موجات تسونامي تصل إلى الساحل قبل أن يدرك الناس ما يحدث. وبالفعل سجلت موجات تسونامي محلية بعد هذا الزلزال، وبلغت أعلى موجة مقاسة نحو 1.61 سنتيمترا في قرية ريونغ وفق أحدث التقارير. وهنا يجب الانتباه إلى نقطة مهمة: رفع تحذير التسونامي لا يعني أن الزلزال لم يكن قادرا على تحريك البحر، بل يعني أن السلطات بعد مراقبة مستوى البحر خلصت إلى عدم وجود تهديد تسونامي كبير ومستمر يستوجب بقاء التحذير. وقد تم بالفعل رفع التحذير بعد فترة من إطلاقه، لكن بالنسبة للسكان الذين عاشوا تلك الدقائق كان الأمر مختلفا تماما. فحين يهتز المنزل تحت قدميك ثم تسمع تحذيرا من التسونامي،
لا أحد يعرف ما إذا كانت الدقائق التالية ستحمل موجة صغيرة أم جدارا من المياه، وهذه هي النقطة التي تجعل مشاهد الساحل والبحر بعد الزلازل مرعبة إلى هذا الحد. البحر قد يبدو هادئا لكنه قد يكون أخطر شيء في المشهد، أما على الأرض فالصورة أكثر قسوة. منازل انهارت ومنشآت تضررت وطرق قطعتها الانهيارات الأرضية، وشبكات الكهرباء والاتصالات تأثرت في مناطق مختلفة. وتشير أحدث التقارير إلى انهيار نحو 157 منزلا وتضرر قرابة 200 منزل آخر، إضافة إلى أضرار واسعة في منشآت عامة من بينها مدارس، مرافق صحية ومبان حكومية ودينية. وفي بعض المناطق أصبحت عملية الإنقاذ نفسها معركة، لأن الوصول إلى المصابين لا يعتمد فقط على سيارات الإسعاف وفرق الإنقاذ، بل يعتمد أولا على هل الطريق مفتوح، هل الكهرباء تعمل، هل الاتصالات متاحة، هل يمكن للمعدات الثقيلة الوصول إلى المكان. وهنا تظهر واحدة من أخطر خلفيات هذه الكارثة. فلوريس جزيرة والطرق التي تربط مناطقها ببعضها محدودة أصلا، وعندما تؤدي الانهيارات الأرضية إلى إغلاق الطرق الرئيسية يمكن أن تتحول قرية منكوبة إلى منطقة يصعب الوصول إليها في الساعات الأولى، وهي الفترة التي تكون فيها كل دقيقة حاسمة لإنقاذ شخص عالق تحت الأنقاض. الظاهرة المخيفة التي حدثت في أعقاب الزلزال ووثقتها بعض المقاطع على وسائل التواصل كان انسحاب البحر في بعض المناطق، حيث تراجع مستوى البحر بشكل ملحوظ، وهو ما أثار الرعب في قلوب سكان السواحل. وهنا نصل إلى السؤال الأخطر: لماذا إندونيسيا تحديدا؟ الإجابة قابعة تحت أقدام سكانها. إندونيسيا تقع ضمن واحدة من أكثر المناطق نشاطا زلزاليا في العالم، ضمن ما يعرف بحلقة النار في المحيط الهادئ. صفائح تكتونية تتحرك وتتصادم وتغوص إحداها تحت الأخرى، فتتراكم طاقة هائلة في باطن الأرض، وعندما تتحرر هذه الطاقة فجأة تهتز الأرض. وفي المناطق الساحلية يمكن أن يصبح الزلزال بداية لخطر آخر، الانهيارات الأرضية أو التسونامي. ولهذا فإن ذاكرة إندونيسيا مع الزلازل والتسونامي ليست مجرد تاريخ بعيد، فكارثة تسونامي المحيط الهندي عام 2004 تركت واحدة من أعنف الذكريات في تاريخ المنطقة، كما شهدت إندونيسيا لاحقا كوارث زلزالية وتسونامي مدمرة أخرى. لكن ما يجعل زلزال فلوريس الحالي مختلفا هو أن القصة لم تنتهي بعد. الفرق تعمل، الناجون يبحثون عن أقاربهم، السلطات تحاول تقييم الأضرار، والهزات الارتدادية مستمرة. وفي الوقت نفسه يراقب الخبراء البحر تحسبا لأي تغيرات جديدة. ولهذا فإن أخطر كلمة في هذه القصة ليست فقط 7.7 درجة، وليست كذلك 47 قتيلا، بل هي عبارة حتى الآن، لأن عمليات الإنقاذ لا تزال مستمرة، والحصيلة قابلة للتغير، والمناطق الأكثر تضررا تحتاج إلى مزيد من التقييم. Aman-aman alhamdulillah.